Bismillahirrahmanirrahim. Bonjour tout le monde. Donc on va continuer, comme d'habitude, l'explication des chapitres du dernier jour d'un condamné de Victor Hugo. Donc dans l'ancienne vidéo, donc on a commencé l'explication du chapitre 23. إلا رجعتوا الفيديو اللي قبل راه بدينا كنشرحوا الشابيتر 23. كنا وصلنا لا فان ديال ديك ليكسبليكاسيون، وصلنا لهاد لا بارتي هادي فاش كانوا بدا كيعاود له القصه ديالو. قال له باه بان المهم مشى سرق الخبز وداكشي باش يعيش، كيطلب الناس باش يخدموه، حتى واحد مبغى يخدمو، داكشي باش تيقول لك المجتمع هو اللي كيصنع المجرمين. السيد قال لكم خدموه وغادي يولي انسان طيب. لاحظوا في الاول قال لك جو فولي devenir un bonhomme، يعني كنت قالك بغيت نرجع انسان زعما مزيان، ما عنديش شويه ديال الفلوس وهذا، ما بغيت نرجع اونيت اوم. ها هو راه قالها هنايا، قالك جو فولي، ها هي جو فولي اتر اونيت اوم، كنت بغيت نرجع انسان شريف، عندي الفلوس وداكشي، دوزت الحبس صافي، عفا الله عما سلف، غادي دابا نخرج ونخدم ونعاون المجتمع. ولكن المجتمع ما تقبلوش، حتى واحد ما بغى يخدمو. قالك تنعرض الخدمه ديالي باطل غير بثمن قليل جدا، غير ما ناكل والو، ما حتى واحد ما قبل عليا، جميع الابواب تسدات. هو واحد الوقيته قال لك بوين لي بورت سون فيرمي، هي بوين اي كو فير، واش بغيتوني ندير؟ دونك فاش هو سرق الخبز داك داك المول الخبز وداه، وعاوتاني حكموا عليه بلا بيربيتويتي، يعني بالمؤبد. قالك هادشي كيسميوه لا ريسيديف. لا ريسيديف هو فاش الانسان كيدير حاله العود، يعني كيدير شي جريمه تيخرج وكيعاود يرجع ليها. مو فوالا دونك شوفال دو روتور، قال له انا رجعت عاوتاني سجين جديد. اون مي رومي ا تولون، داوني لواحد السجن في تولون، سيت فوا افيك لي بوني فيغ، لبسوهم هاد المره طرابش خضر، يمكن هذاك في داك السجن وقال لك يلبسوهم طرابش خضر. الفالي ميفادي، كان خصني نهرب. بور سولا جو نافي كو 3 مور ا بيرسي، باش نهرب خصني ما كان عندي 3 ديال الحيوط قدامي، خصني ندوزهم، خصني نتقبهم ولا شي حاجه خصني باش ندوزهم. دو شين ا كوبي، جوج الناس اللي خصني نقطعهم. اي جافي ان كلو، كان عندي واحد المسمار، ما عرفتش بالضبط هذا المسمار اش كيقصد. جو ميفادي، واستطعت انني نهرب. لاحظوا، تقبل الحيوط وقطع السلسله وغادي يهرب. اون تيغا لو كانون داليرت، فاش هربت يعني في السجن فاش كيحسوا بشي واحد هرب شنو كيديروا؟ كيبداو يتيريو، تيضربوا بالمدفع، بحال قلتي سميتها صفارة الانذار. كيضربوا بالمدفع، الا ضربوا بالمدفع راه انذار ان شي واحد هرب، دونك كلشي خصو يتحرك. العسكر ديالهم خصهم يخرجوا يقلبوا عليه. كار نوز اوتر نو سوم كوم لي كاردينو دو روم، حنا بحال الكاردينو هادو رجال الدين عندهم علاقه بهذا. في روما، فشي المهم قديم في روما، ابيي دو روج، هذوك اللي في روما كانوا كيلبسوهم الاحمر، وهادو لبسونا قال لك حنا الخضر. اون تير لو كانو، تيراو قال لك بداك الكانو بالمدفع. كون نو بارتون، فاش حنا هربنا، فاش مشينا. لوغ بودغ الا او موانو، البودغ هنا لا بودغ نورمالمون هي داك الغبره، هي داك شي حاجه مسحوقه، يعني يمكن واش كيقصد بها الرصاص ولا هذا. المهم هذه ما غاديش نفصل فيها مزيان لان شويه معقده الكلمات ديالهم، المعنى ديالهم باللغه الفرنسيه ما عرفتش شنو كيقصدوا بهم بالضبط، لانه داكشي اللغه ديال السجناء وداكشي. سيت فوا هاد المره با دو باسبور جون، ما عنديش الباسبور جون، لان فاش خرج من السجن اول مره عطا واحد الورقه صفراء اللي كتلعب الدور ديال الباسبور، بحال قلت لا كارت باش يدوز. مي با دارجون نون بلي، ما عطاونيش عاوتاني الفلوس، لان المره الفايته قلنا عطاو 66 فرانك، هاد المره ما عطاوه لا 66 فرانك لا ورقه صفراء باش يدوز، كوم كوا راه ما عندوش لا كارت ناسيونال. جو رونكونطري دي كاماراد، لقيت بعض الاصدقاء كي افي اوسي في لوغ طون، اللي هما دوزوا الوقت ديالهم ملي سالوا الحبس ديالهم، او كاسي لوغ فيسيل، ولا قطعوا الكورده ديالهم. قطعوا الكورده ديالهم غالبا يكونوا سلتو حتى هما هربوا. لوغ كوار مو بروبوزا ديتر ديلر، المهم اقترحوا عليه انه يمشي معاهم. يمكن اون فوزي لا غروند سولاس سور لو تريمار، هادو عاوتاني كلمات اللي ما عرفتش المعنى ديالهم. القضيه فيها لارغو. جاكسبتي، المهم قبل وقيلا انه يتوي يولي معاهم في العصابه. جو مي مي ا تويي بور فيفغ، وليت كنقتل غير باش نعيش. لاحظوا، ما تيقتلش من اجل القتل، كيقتل غير باش يعيش، يعني كيمشي يسرق شي واحد ولا يقتلوه ولا هذا غير باش يحيد له داكشي باش يعيش، لان النفس هذه الجوع هذا تيديرها. سيتي طوندون اون ديليجونس، بعد مره كيقتل شي واحد من شي نوع. طوندون اون شيز دو بوست،
طونطون ان مارشون دو بوف، مرات كيقتلوا بياع ديال البقر، مرات يقتلوا، المهم الناس اللي قتل. اون بروني لارجون، كناخذوا الفلوس ديالهم، اون ليسي الي او هازار، تنتمو غادنا هكاك لا بيت او لا فواتور، تنتمو غير غادنا هكاك. اون اون لونتيغي لوم سو ان اربر، قتلوا شي واحد وداو له الفلوس ودفنوه تحت واحد الشجره. اون ايون سوان كو لي بيي نو سورتيس با، حاولوا انه يدفنوه باش رجليه ما يبانوش، باش ما تبانش القضيه، يعني يدفنوه مزيان. اي بوي اون دونسي سور لا فوس، كنبداو نشطحوا فوق ديك الحفره، يعني باش كيف داك فاش كيردموا الراجل تيبداو يصدموا على داك التراب باش ما يبقاش باين، بور كو لا تير نو بارو با فريشمون غومي، باش ما تبانش الارض بان يلاه محفوره، زعما باش تولي الارض عاديه، باش الناس ما يشكوش بان راه تما شي حفره. جي فيي كوم سولا جينون دون لي بروساي، كي المهم جيتون دون لي بروساي هما داك بحال الغابه صغار. دورمون او بيل ايطوال، كنعسو في الهواء الطلق. لي بيل ايطوال هنا كيخص زعما تنعسو كيبان النجوم، يعني تينعسو برا. تراكي يعني كيبقاو تابعينهم، دو بوا اون بوا، مجرين عليهم العسكر والجدارميه، تيقلبوا عليهم من غابه لغابه، يعني هاربين وصافي. مي دو موان ليبر، ولكن على الاقل احنا احرار اموا. تو ا اون فان، كل حاجه عندها يعني نهايه. اي اوتون c'est là qu'une autre les marchands de la C une belle nuit nous ont pris au collet. يمكن هما تشدوا واحد الليله. مي فانا مي فانونديل نو سو سون سوفي، يعني وقال الاصدقاء ديالو هربوا. مي موا، ولكن انا لو بلو فيو، انا هو الشارف، جو سوي ريستي، بقيت جالس سو لا غريف دو سي شا، تحت الاظافر ديال هاد القطوط، اشابو غالوني اللي عندهم طرابش غالوني. الغالون يعني هنا تيقصد بهم ان دوك العسكر ولا دوك الجندارم اللي شدوه بقى تحت المخالب ديالهم، ولكن صحابو هربوا. المهم هو تشد. هما امني ايسي وجابوني لهنا، فين جابوه؟ لهاد المحكمه فين تلاقى مع لو كونداني ديالنا. جافي ديجا باسي تو لي زيشلون دو ليشيل، دوزت كاع المراتب والسلالم ديال المشاكل، اكسبتي الا واحد، افواغ فولي ان موشوار، سرق موشوار، او توي ان نوم، ولا نقتل انسان. سيتي توت ان بور موا ديزورمي، بالنسبه له قال نفس الشيء، نسرق مشوار ولا نقتل انسان بالنسبه لي ولا عادي بحال بحال. سرقت بيضه ولا سرقت بانكا ولا قتلت الناس ولا عنده. لاحظوا الجرائم مع فاش كتكثر المجرم، فاش كيبقى يدير الجرائم بزاف تولي عنده بحال بحال، بحال سرق مشوار بحال سرق بيضه، بحال قتل الراجل، بحال عادي هادشي كله. il y avait encore une récidive à m'appliquer، مازال واحد الحالات العود غادي يطبقوها عليا. je n'avais plus qu'à passer par le faucheur، غادي ندوز يمكن مع شاد فوشور. مون افير ايتي كورت، القضيه ديالي كانت قصيره. ما فوا جو كومونسري ا فييير، انا بديت كنشرف. اي ان اتر بلو بون ا ريان، وما بقيت صالح لوالو. مون بير ا ايبوزي لا فوف، الاب ديالي تزوج الارمله. هنا شنو هي الارمله؟ الارمله هي ديك المشنقه، الآلة ديال الإعدام هي الأرملة، يعني ماشي تزوج الأرملة. ما معنى تزوج الأرملة هنا؟ يعني داز في الإعدام. علاش هذيك الآلة باش كيعدموا ولا ديك الكردة باش كيشنقوا كتسمى الأرملة؟ لأن بحال قلتي كتقتل الرجال، كيف ماشي شي واحد كتجي كدير له الحبل في العنق كتقتلو، يعني بحال شي مرا كتقتل الرجال وكتولي أرملة، يعني ميت لها الرجال. موا جو مو روتير à l'abeille et de mon regret. انا خرجت راسي. هاد لاباي هي واحد بحال قلتي شي بحال حنا عندنا الجامع، هما عندهم دوك الاماكن ديال العباده ديال الكنائس. فوالا كامارات. المهم هنا قال له كامارات ها القصه ديالي. دونك دابا انتهت القصه ديال هاد الراجل هذا لو فريوش اللي كيعاودها لو كونداني ديالنا. دابا لو كونداني ديالنا هو اللي غيولي يهضر. جيتي ريستي ستوبيد اون ليكوتون، قالك بقيت انني بحال ابله هو اللي كنسمع له، يعني صافي بقى حل فمو كيتصنت له فاش كان كيعاود له. اي سي رومي اغير، عاود بدا كيضحك بلو هو اكثر بواحد الدرجه اعلى اونكور كون كومونسو، اكثر من داكشي اللي في الاول. اي لا فولو مو بروندر لا مان، بغا يشد ليا يديا. جي روكولي افيك اورور، وانا نرجع اللور بواحد الرعب، خاف. او هذا الراجل هذا اللي دوز هاد المصايب كامله ودوز هاد الجرائم وكيقتل عباد الله يشد ليا في يديا. لاحظ هاد الكونداني ديالنا مسكين راه مازال ظريف. لامي الصديق ماتيلدي قال لي tu n'as pas l'air brave، لا تبدو انك شجاعا، ما كتبانش انك زعما شي واحد شجاع، تتخاف. ne va pas faire le singe devant la Caroline. عاوتاني هذه يمكن حتى هي داخله في لاغو.
vois-tu il y a un mauvais moment à passer sur la placard. قال له راه كاين واحد اللحظات خايبه كندوزها في البلاكار. لا بلاكار هي ديك الساحه ديال الاعدام. mais cela est s'étoffer. ولكن هادشي كيدار. je voudrais être là pour te montrer la culbute. قال له بغيت نكون تما باش نوريك هاد لا culbute حتى هي يمكن في لاغو. mille dieux الف اله. j'ai envie de ne pas me pourvoir si l'on veut me faucher aujourd'hui avec toi. قال له ودي زعما بغيت جي اونفي زعما لدي الرغبه باش انني يمكن يدوزوني انا معك هاد النهار. فوشي لا فوش هي انه بحال قلتي شي منجل يقطعوني، يعني لا فوش هنا الرمز للموت، يعني قال لهم ما كرهش انهم تقتلوني انا اليوم معاك. لو ميم بريتر نفس ذاك رجل الدين نو سيرفيغا ا تو دو ا توس دو، غادي يصلح لينا بجوج، غيخدم معنا بجوج. رجل الدين يعني اللي كيوجدهم الموت. سا ميت ايغال هادشي عندي عادي بحال دافوار تيغست تو فوا كو جو سوي ان بون غارسون. قال له كيبان لك بانني انا انسان طيب. ها دي فوتو داميتي، قال له واش بغيتينا نتصاحبوا. اي لا اونكور في ان با، قال لك هو يدير واحد الخطوه اخرى pour s'approcher de moi باش يقرب ليا. monsieur سيدي لوياج ريبوندي وانا نجاوبو اون لو ريبوسون ودفعتو. قال لك وانا نجاوبو ودفعتو، قلت له يا سيدي جو فو ريميرسي شكرا. نوفو اكلا دو ريغ اما ريبونس، هو عاوتاني هو عاود القهقهه جديده عاوتاني ديال الضحك فاش جاوبتو. ها مسيو فو سي ات ان ماركي. لاحظوا هاد فو سي نورمالمون بحال فو، لاحظوا بحال انتم فو، شوف كيفاش كيستعملوها في لاغو. ان ماركي لي ماركي هما بحال قلتي واحد الدرجه من النبلاء، يعني بحال بغا يقول له انت من النبلاء. سي ان ماركي جو لي انترومبي، وانا نقاطعته قلت له ايه انا ان ماركي. مون امي السيد صديقي جي بيزوان دو مو ريكويير، انا قال له احتاج انني استجمع القوى ديالي. مو ريكويير هي الانسان فاش كيمشي مثلا قدام شي قبار ولا كيمشي لشي بلاصه وكيبدا يتامل وكيبدا بحال اللي كيقرا في نفسه داكشي بحال قلتي كيسترجع القوه النفسيه ديالو. ليسي موا، قال له خليني عافاك، انا قربت دابا راه غيعدموني اليوم، صافي بغيت نستجمع القوى ديالي، بغيت نتامل، بغيت المهم ندير شي حاجه. لا غرافيتي دو ما بارول، ديك يعني ديك الجديه ديال الكلام ديالي لا روندو بونسيف توتاكو، رجعته انه يدخل في واحد التفكير فجاه. هذا الكلام اللي قلت له جعلو انه يبدا يفكر، يعني هذا الراجل بدا تيفكر. الى غوميي سا تيت، هو يحرك الراس ديالو غريز، الراس ديالو الاسود، اي بريسكو شوف تيبان بحال تقريبا اصلع ولا قرع. بوي كروزون افيك سي زونغل سا بواترين فولو، هو بحال قلتي بدا يشد بالظفار ديالو في الصدر ديالو اللي فيه الشعر، كي سوفخي نو اللي كيبان عريان، سو سا شوميز اوفير، تحت القميجه ديالو اللي معريه. يعني هذاك الراجل داك المجرم الشرف يعني بحال قلتي يشد بظفارو بدا تيقمش صدرو. جو كومبرون فهمت. اتيل مورميغي هو دندنه اونتر سي دون ما بين سنانو. او في لو سونغليي، لو سونغليي بحال قلتي هو الفريسه ديال هاد النهار. يمكن فهم اشنو فهم. بوي ابخي كيلكو مينوت دو سيلونس، ثم بعض الدقائق ديال السكوت. توني ماتيلدي خد، قال لي بريسك تيميدمون، يعني بواحد الحياء وبواحد الخجل. فوزيت ان ماركي، قال له انت يا ان ماركي، يعني انت واحد السيد من الناس النبلاء. سي فور بيان، هذا جيد جدا. مي فوز افي لا اون بيل غودينغوت، قال له ولكن انت عندك واحد التريكو زوين، واحد اللبسه زوينه. كي نو فو سيرفيغا بلو، اللي ما غتصلح لك لوالو. ا غران شوز، ما غتصلح لك حتى شي حاجه. لاحظوا فاش قال له خليني دو مو ريكويير باش انني نسترجع القوى ديالي ونقرا وداك الشيء وهذا ونتامل شويه، عرفوا بانه راه غادي يموت. اذا قال شنو؟ قال الفرصه انني هو هذا السيد بانه تيبان من الناس النبلاء، الحوايج عنده زوينين، وداك الحوايج ما صالح لوالو، لان فاش غيقتلوه فاش غيعدموه فاش غيصلح داك التريكو زوين اللي لابس هو. لا طول لا بروندرا، لا طول قال له يعني السجناء غيديو لك هاد الحوايج، يعني فاش غيديو يعدموك غيحيدوا لك هاد الشيء. تصور شي واحد غادي يعدموه لابس شي كومبلي واعر داكشي، راه غيحيدوه له دوك الموظفين ديال السجن، غيديوه هما. دوني لا موا، قال له عطيه ليا، عاود ما يديو لك هما، اللهم فيا. جو لا فوندغي، انا غادي نبيعو بوغ افوار دو طابا، باش نشري الكارو. يعني قال له انت ميت معدوم، علاش غتمشي بهاد الحوايج زوينين؟ عطيهم ليا عافاك،
باش نشري بهم الكارو باش ندوز هاد 6 سيمانات. جي اوتي با غودينغوت وانا قال لك نزعت وحيدت داك اللباس اللي انا لابس. جو لا لوي دوني وعطيتها له. اذا ها هو دار له داكشي اللي بغا، عطاه داك الحوايج ديالو. السيد مازال عنده 6 سيمانات، اللهم يلبس حوايج زوينين، وهو غادي ميت اللهم يلبس دوك لي كوني دوك الشراوط ديال داك الراجل الشارف. مي اباتخ لي مان قال لك هو يبدا تيصفق بيديه افيك اون جوا دونفون، بواحد الفرح ديال الطفل. عرفتي الراجل اللي عنده 55 عام و تيصفق بواحد الفرح ديال الاطفال. علاش؟ لان اول مره مسكين غادي يلبس داك اللبس الجديد. بوي فويون كو جيتي اون شوميز، وشافني انني بقات عليا غير القميجه، اي كو جو غرولوتي بانني كنترعد. فوزافي فخوا قال له جاك البرد مسيو اسيدي. دابا الراجل هو اللي كيهضر، قال له جاك البرد متى السوسي، قال له دير هذا الشيء. il pleut راه كطيح الشتا، et vous seriez mouillé وانت غادي تفزق، et puis il faut être ديسيمون سور لا شاريط. قال له خصك فاش تركب في ديك الطوموبيل يكونوا غادن بيك باش يعدموك، خصك على الاقل تبان لابس حويجات بعدا ما تبانش هكا غير بهاد القويميجه والشتا والبرد وهذا ما جاتش. اذا شنو غيعطيه؟ اون بارلون انسي هو كيهضر هكذا، il ôta sa grosse veste، الا حيد ديك الفيسته ديالو الثقيله والقديمه والمدقدقه ما فيها ما يتشاف، دولان اللي هي ديال الصوف غريز اللي هي رماديه، الى باسي دون مي بغا ودوزها لي على كتافي، يعني لبسني الحوايج ديالو. يعني شنو وقع هنا؟ تبادل في اللباس. جو لو ليسي فيغ وخليته يدير صافي، خليه يلبسني هو صافي مع الخوف والخلعه وداك الشيء. الوغ جي ايتي مابويي كونتر لو مور وانا نتكع على الحيط. et je ne saurais dire quel effet me faisait cet homme. ما عرفتش اش من تاثير دار عليا هاد بنادم هذا. et s'était mis à examiner la redingote، بدا قال لك تيلاحظ وتيفتش وتيحنزز وتيقلب هذيك ديك لا غودينغوت اللي عطيتو، داك التريكو اللي عطيتو، كو جو لوي افي دوني اللي عطيتو. يبوسي ا شاك انستون، كل مره يبوسي ديك خي تيغوت بالفرح، تيشوف التريكو تيقلبو تيقول كل مره كيفرح. لي بوش سون توت نوف، قالوا الحوايج سميتو الجياب باقي جداد. لو كولي يعني لو كولي العنق ديالو الكول ني با اوزي ما محرودش زعما ما مستهلكش. جون نوغي او موان 15 فرون، فاش غنبيعو على الاقل غنبيعو ب 15 فرنك. كيل بونور، يا لها من سعاده. دو طابا بور مي 6 سيمين، عندي الكارو باش ندوز 6 ديال السيمانات. لا بورت سي روفيرت، الباب تفتحات او القضيه حماضت. جاو باش يديوهم. اون فوني نو شيرشي، جاو كيقلبوا علينا تو دو بجوج بينا بجوج، كيقلبوا علينا بجوج. موا انا بور مو كوندوير ا لا شامبر، باش يديوني لديك لا شامبر او لي كونداني اتوند لور، اللي فيها السجناء والمحكوم عليهم بالاعدام تيتسناو الساعه ديالهم، تيتسناو ساعه الاعدام، يعني ما غيرجعوش للبيساتر. لو كونداني ديالنا ما غيرجعوش للبيساتر، جابوه لهنا صافي غيحطوه في واحد لا شامبر باش يتسنى 6 سوايع توصل الوقت ديال الاعدام ويديوه. الوي وهو بوغ لو موني باش يديوه ابيسيتر، باش يديوه للسجن ديال البيسيتر البلاصتي ديك باش يدوز هو 6 سيمانات في انتظار لحظه الاعدام. اي سي بلاسي اون ريون او ميليو دو بيكي، وهو ناض هذاك الراجل والطبلاصه في وسط دوك الناس اللي جاو، دوك العسكر وداك البوليس الجدرميه اللي جاو، مشى هو الطبلاصه وسطهم كي دوفي لومني اللي غيديوه. اي il ديزي او جندارم، وقال للجدرميه اش قال دوك الجدرميه اللي جاو يديوه. علاش هو ناض صافي عارف راسو غيمشي للبيسيتر، ناض باش يمشي معاهم. قال لهم ها صا فو نو فو ترومبي با، قالوا لا راه ما تغلطوش لان هما تبادلوا الحوايج، خافوا ما يغلطوا، عوض ما يديوه هو البيسيتر يهزوه يديوه الاعدام، خافهم يغلطوا. قال لهم لا ما تغلطوش، راه هو. نو زافون شونجي دو بيلور، قال لهم رحنا بدلنا الجلده بحال الجلده د الحنش. ما معنى بدلنا الجلده؟ يعني بدلنا الملابس، هنا كيقصد بهم لي فيتمون. مسيو اي موا، هذاك السيد وانا راني تبدلنا الحوايج، ما تغلطوش، راه هو اللي غديو تعدموه وانا غديوني للسجن. مي نو مو بروني با ا سا بلاص، قال لك ما تاخذونيش في بلاصتو. ديابل هو الشيطان، هذه غير هضره كتقال. سولا نو مارونجي با، هذا ما غاديش زعما يجي يليق ليا انكم تهزوني وديوني تعدموني. لا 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 لا، انا غتبدلت انا ويا الحوايج. مانتونون كو جي دو كوا افوار دو طابا، وانا دابا راه عندي الفلوس باش انني نشري الكارون ندوز به 6 ديال السيمانات. دونك هنا كيتسالى له شابيتر نيميرو 23، وغادي يبدا الشابيتر نيميرو 24 في لا فيديو الجايه ان شاء الله. غادي نشوفوا لو شابيتر 24. دونك
الا جيتو تشوفوا هادو شابيتر 23 اللي سونطري يعني مركز مزيان علاش على لو فريوش، على هذاك لو فريوش. شنو هي الفريوش؟ هو السجين الجديد، يعني فاش في لارغو في الكلام ديال داك اللغه ديال لارغو، داك لو نيفو دو لونغلي هو لارغو، لو فريوش كيقصدوا بها السجين. فاش كيدخلوا للبيساتر ما تيبقاوش يقولوا لو بريزونيي، تيبداو يقولوا له فريوش. هذه كلام ديال السجناء ما بيناتهم. دونك هذا سي ان نوفو فريوش، الفريوش الجديد اللي غادي يمشي حتى هو البيساتر يدوز حتى هو 6 سيمانات في انتظار حتى هو الاعدام ديالو. لاحظوا بان هذا الفريوش كيفاش تولى مجرم، لان باه مسكين تعدم، دونك هو طلع حاقد على الوضع حتى هو رجع مجرم، دخلوه للحبس، خرج من الحبس، بغى يولي راجل مزيان، المجتمع ما قبلوش، عاوتاني باش يعيش بدا كيسرق باش يعيش، وبدا كيقتل وبدا كيدير جرائم باش يعيش، عاود شدوه عاود حكموا عليه. دونك دابا هما غادي يجيبوه حتى هو باش يعدموه. فيكتور ايغو تيبغي يقول لنا بان الاجرام يولد الاجرام، والمجتمع هو اللي كيخلق المجرمين. دونك في انتظار الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نشوف فيه لو شابيتر 24. جو فو سويت ان بون كوراج، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.